أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي، وأنا معه حين يذكرني. إن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، وإن تقرب مني شبرا تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. رواه البخاري. خلونا معاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى. فجعله غثاء أحوى. فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى. إلا ما شاء الله. إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. إنه يعلم الجهر وما يخفى. طولوا في الغنة أكثر. إنه يعلم الجهر وما يخفى. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى. لا تسرعون في الغنة. سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى. ويتجنبها الأشقى. ويتجنبها الأشقى. احنا قلنا شنو عن حرف الشين أمس؟ حرف التفشي. الشين حرف التفشي. ويتجنبها الأشقى. ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى. الذي يصلى النار الكبرى. نرقق اللام هني. الذي يصلى النار الكبرى. الذي يصلى النار الكبرى. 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 ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى. قد أفلح من تزكى. قلقلة هني. قد أفلح من تزكى. قد أفلح من تزكى. وذكر اسم ربه فصلى. وذكر اسم ربه فصلى.
وذكر اسم ربه فصلى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا تؤثرون لا تؤثرون الحياة الدنيا تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيم وموسى. جزاكم الله خير. خلونا معاه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سورة الأعلى راح ننبه على 6 ملاحظات في هذه السورة. سبح اسم ربك الأعلى، لا تقول الأعلى، لا، سبح اسم ربك الأعلى. كذلك من الملاحظات الملاحظة الثانية فجعله غثاء أحوى. في ناس تقول فجعله، هذا خطأ، الفعل جعل، فجعله غثاء أحوى. كذلك نفس الملاحظة إن نفعت الذكرى، فذكر إن نفعت الذكرى، لا تقول إن نفعت الذكرى، لا، إن نفعت الذكرى، لا، إن نفعت الذكرى. كذلك الذي يصلى النار الكبرى، لا تقول الكبرى، لا، الذي يصلى النار الكبرى، كبرى يعني مع القلقلة. كذلك بل تؤثرون، الهمزة في تؤثرون، لا تقول بل تؤثرون، لا، بل تؤثرون الحياة الدنيا، لأنك إذا سهلت الهمزة هني أنت تخلط بين روايات وبين قراءات. كذلك صحف إبراهيم، القلقلة في كلمة إبراهيم. نكتفي بهذا القدر ونشوفكم إن شاء الله على خير في الحلقة القادمة.